السلام عليكم، كيفكم؟ شلونكم؟ بخير، احبكم. جينا لكم فيديو جديد عن مكس وضحى. وائل وتيمار ونورسة. خلونا نخلط الموضوع. يعني اليوم الدراما للركب، تفوت على التيك توك تاخذ معك سطل الطنجرة، السطل مخبيته امك هذا المحرم دوليا، وتاخذ وتعبي دراما وتجي تفوت على البيت. ما زال فيها الشغلة دراما وقص مصاري. بدنا طالع مع بنت جيراننا معنا ابو عوض، صحيح خش ما 6 دلومات ب6 هكتارات. بدك اميره عاد دلم عاد 6 دلم ونص، يعني لسه ما عندنا ميزانية، لساتنا فلسين بالمج، ما في عندنا غير 5 ليرات حق باكي دخان. هو ما دخان، يعني شيء بيشبه الدخان، يعني هيك شيء. كولا، خميت كولا، خميت كولا. يا جماعة ما شفتوا اول مثل مكس وضحى، وقت مكس فاز على ضحى خلاها حكمها تتغزل فيه، وقت قالت يا رب خذ كل شيء واعطيني مكس. يا جماعة الله اعطاها مكس، بس ليه كل العالم راسه هيك الا هو راسه هيك بالطول؟ ما ندمر على العالم والله ياخذنا عنا. يا جماعة الخشب تبعه اكبر من التم. تغزلت فيه احا المصورين عندنا والمونتاج تبعنا، والمونتاج تبعنا ما قصر، ما قصر. الشغلة جابت له 100,000 دولار من اول بث. احا مصاري فيه، ارتفع البث تبعه. احا انا ما بحبها يا الله، شلون هيك؟ شلون زبطت معها؟ انا ما بحبها. صار اول يلا بعد الخطوبة بركي بنتعود على بعض، بعد الخطوبة بعد الزواج ما اتفقوا مع بعض. الشيء ما في علاقة حب ما بتنجح وما نجحت، ما في حب، الاصل هو حب المصاري ما حب الشخص، وما نجحت وفشلت. جي قال ماكس كل واحد بنفصل، وما زال لك انفصل وما طلق وما طلق، نطلع ترند ناخذ كل واحد 100,000 دولار هيك. بشغلتنا الحب المزيف المزيف طلع لنا كل واحد مليون دولار. يا جماعة خلونا ننتقل على علاقات وائل. وائل حالك شو بدنا نسميك عم الزينة؟ قد ما عم تصاحب بنات يا زلمة، صاحبت بنات اكثر من جوز وسوف. شو دخل جوز وسوف؟ يا طلعت يا جماعة المهم طلعت معنا، مشونا يا مثل ما شفتوا وائل طلع مع تيمار احا لمو مصاري صار طلع مع نورس. يا جماعة من اول بثين احا صار كل واحد عنده مليون، نص مليون، مش مليون، نص مليون متابع. صرنا نلدع شباب لا تاخذونا، الشوب الدنيا نار. بوجي يا جماعة بده غيار بوجي. طلعوا مع بعض لموا مصاري احا صار تعامل مل شو بس تغزيل ببعض. شو العالم ملا شو بدهم يسووا؟ شو بدهم يسووا؟ يجيكم الفكرة على طول. طب ليك خلونا ننفصل. احا اتصل بوائل هيك، وائل اتصل بنورس، الو بتيمار، صرنا نخربط مع جنب بنات، صرنا نخربط فيني يخرب ديارك، خلي شوي لغيرك. وائل حكى مع تيمار، الو تيمار كيفك؟ بدنا ننفصل، بدي انفصل، بدي عملة، بدي مصاري. ليش؟ ليش ليش طيب؟ ليه بدي لهم مصاري خلاص، فقررت بدي اشتري كم عقار بسوريا، كم عقار هون، بدي اشتري بيت اكون حالي، شو انت مالك دايم لي، بس المصاري بتدوب. احا انفصل عن تيمار على ملت خلاص زهقت من وائل، شو بدي اسوي؟ ديكم فكرة اخذ طبلي، راح جاب نورس من تونس، حطها طلقها بدي اصير مع قصة حب، شوفي ما في خلص بدنا نحب بدنا نلم مصاري. يا جماعة حتى بدك بدي افيد حالي وافيدك. وائل ونورس حبوا بعض صاروا يلموا مصاري، يجيبوا مصاري اسود وما اسود، العالم ملت. جيكم ماكس انفصل عن ضحى، احا ماكس انفصل عن ضحى يلم مصاري وقال العالم تنساني. الو نورس ماكس انفصل عم يلم مصاري، صارت المصيبات ترتفع عنده. انفصلي يلا انقلعي، شو ما في؟ قالت نورس شو في ما في؟ قال بدنا نلم مصاري، ما ماكس ما احسن مني. جي ماكس قالوا يا ابن الوسخة انا طلعت الفكرة اول، انا انفصلت قبلك، خلي لك شي شهرين ثلاثة بعدين انفصل انت. قالوا لا شو انت تطلب مصاري اكثر مني؟ عادي العالم بتفلس بتعطيك كل المصاري لي ما بيبقى لي شيء. لا تفكروا عنا بالوطن العربي حاليا بحبوا واحدة على التيك توك هيك كحب، كلهم مشان المصاري، بحب المصاري تبعه، كلهم مشان العملة. راح احط لكم فيديوهات لطلاق ضحى وماكس، انفصالهم يعني بالاحرى، طلاقهم بالاحرى خلينا نقول، وانفصال وائل وتيمار ونورسة. خلينا احط لكم لقطات فيديوهات، شوفونا اعطوني الراي تبعكم. انا مو قرفت، انا ما عاد اعرف كيف ارجع بشخصية ثانية غير عن شخصيتي هذا، يعني انسي الناس الشخصية تبع وائل اللي 6 شهور، okay؟ والشيء اللي كان يقدمه وائل. فانا بدي ارجع بشخصيتي الحقيقية، لانه شخصيتي كانت متصنعة. اعطيكم اياها، كانت متصنعة. كل شيء كنتوا تشوفوه بال social media كان متصنع. ما تشوفوا لما يطلع مشهور يحكي عني يكون شايفني بالواقع.